تعالي. تعالي على المطبخ نعمل وصفة كوكيز بمكونين بس وكتير صحية. هرست موزة واحدة وراح أحط كوب شوفان وخلصت. ممكن أحرك؟ أكيد، أنتي حركي وأنا راح أدهن لك الصينية عشان تدهنيها زبدة. بحط الخليط بالصينية على شكل دوائر عليها تجويف لأنه بعدين راح نحشيها. بحطها بالفرن لمدة ربع ساعة. يلا نحشيها شوكولاتة. طلعتها من الفرن وتركتها تبرد وسيحت الشوكولاتة وبصير أحط الشوكولاتة جوا التجويف. بعدين بزينها بعين الجمل أو الجوز وإجا وقت إنه منى تدوق. قبل ما أدوق ريحته كتير زاكي. رح أرفع الجوز عشان ما بحبه. لا يا منى، الجوز أفيد شي. كيف يا منى؟ قولي لهم شو رأيك. كتير حبيته، الشوكولات أطيب شي.